الدراري، باش نتفاهموا واحد القضيه، ال communication هي الصديق نتاعك مدى الحياه. راه ما يمكنش غيطرا شي plan وغتاخذ موقف وغتفهم الفهمه ديالك والطرف الاخر خاصو هو يستوعب، راه impossible. راه كيكونوا misunderstanding، des malentendus، كيطراو بزاف ديال البلانات اللي كيخليو الا ما كانتش la communication، الا ما كانش داك الشيء اللي طراو dérangeاك، مشيتي قلتي للطرف الاخر، قلتي راه هاد اللعيبة اللي درتي راه dérangeاتني وها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين، وراه راه ما راه هنا كيتكريا toxic behavior، la relation كتولي toxique. كما كنت النوع ديال هاد ال relationship هادي، la communication هي الحل. راه لا يمكن بنادم غيخرج بعقله باستنتاجات، هو غيبدا يستنتج اشنو واقع وخصو يفهم وخصو يدير شي تحرك. حيت اش كيوقع؟ انا الطرف الاخر كيدير شي plan، انا كناخذ موقف، ما كندوي، ما كنقول، ما كن communiquer، ما كندير حتى شي حاجه. الطرف الاخر راه ما على بالوش، ما عارفش اش واقع، تقول كذا مالو، حتى هو كياخذ موقف، كيولي شي قالب على شي شكايه، وكل واحد كيكري، كيوليو ديك الساعات كيتكريو des histoires بال overthinking. هذاك اللي خدا موقف وما مشاش communiqua تيقول لك وها هو راه كون كان مزيان راه كون جا دوا معايا، وراه بما انه ما جاش دوا يعني راه في راسو العجينه. الاخر تيقول لك هذا مالو قلب ولا هذه مالها قلبات، لاش غنمشي ندوي معاهم انا كاع، غنمشي انا نقلب. كيولي بنادم كيبدا overthink des histoires، لا راه ربما بسبب هادي، لا ربما راه بسبب هادي، راه هاد الشيء علاش قلب وجهو، حتى انا غنقلب وجهي، طقطق، وكتمشي الامور هكذا. والايجو كياخذ الدور في هاد اللعيبة هادي، كيتمتع، كيتمخمخ، كيتبورد. communication هي اللي كتحل هاد المشاكل كاملين. وحتى ملي كت confronter la personne وكتقول لها voilà شنو كاين، راه كت analyser ال comportement، كت analyser بزاف د الحوايج وكتاخذ واحد الفكرة اوضح على اشنو واقع. ولا كان شي malentendu راه كيتحل. و bien sûr ماشي بنادم عاوتاني ملي غتمشي انت مثلا غدوي مع شي واحد تقول ليه راه درتي هاد اللعيبة هادي راه dérangeيتني، ما تبقاش ديرها، ويقول لك اسمح لي راه ما نويتهاش، ويبقى يعاود يدير فيها، غتفهم ديك الساعات راه كتستوعب ان هذا الشخص راه effectivement في راسو العجينه، حيت قلتي لي واحد اللعيبة ك dérangeيني وبقى كيعاود يديرها. يعني ملي تيقول لك اسمح لي راه ما نويتهاش، راه كان كيطنز عليك. donc la communication، ما تخليوش des histoires تكرياو هكاك وتفهم هكاك وتقول صافي راه هكا كيفاش فهمتها، كيفاش وقعات، وانت هو راه عايق بهذا ال plan وانا راه غنقلب عليه وهو فاهم علاش غنقلب عليه. لا، la communication كتقاد الامور وكتخلي كلشي مزيان. تشاو.